في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. نسأله وهو الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، إن الله يغفر لنا ولكم مغفرة كاملة وتامة. نسأله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثنا معكم في هذه الدقائق بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن حادثة الإسراء. حادثة الإسراء هي حدث عظيم ومعجزة حصلت للنبي صلى الله عليه وسلم، وهذه الحادثة العظيمة أيها الأحبة الكرام بالنسبة لوقتها، لوقت الحدث اختلف فيه. ففي ناس يقولون ليلة 27، ليلة 27 من رجب، والصحيح أنها في العام العاشر. حصلت الحادثة في العام العاشر قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من البعثة، في العام العاشر من البعثة. وفي أي شهر في أي يوم لم يثبت، لأن ما في ناس يسجلون التواريخ هذه. ومن هنا أيها الكرام لنفرض أن هذه الحادثة إنها صحيحة، إنها حصلت في يوم 27 من رجب في العام العاشر، لكن لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه احتفل بها، ولم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الليلة إنها خصها بقيام أو خص نهارها بصيام، أو أن الصحابة رضي الله عنهم فعلوا بعد ذلك شيء من هذا. ومن هنا أيها الكرام هذه الليلة الشريفة من خصها باحتفال أو قيام أو صيام، حتى العمرة، يعني سبحان الله في ناس يتجشمون الأخطار حتى يصلون إلى مكة ليوافقون يوم 27 من رجب. شوف يوم 27 من رجب مكة مطكة من هذا المعتمرين الذي يعتقدون في هذه الليلة. إذا لم يثبت النبي صلى الله عليه وسلم خلونا نقول إنها ثبتت إنها يوم 27، لكن لا خصها الرسول لا بعمرة لا بقيام لا باحتفال، فمن فعل ذلك فهو ضال. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث: كل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أي إنسان يحدث في دين الله ما لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم فهو على ضلاله. بقينا في النقطة الثانية. هذه الحادثة أيها الكرام متى حصلت؟ النبي صلى الله عليه وسلم قام في مكة ودعا الناس إلى عبادة الله ونبذ الشرك، والكفار عادوه على هذا معاداة شديدة. وفي العام العاشر مات عمه، كان عمه أبو طالب يحوطه، وماتت زوجته كانت تواسيه وتسلي وتخفف عليه أعباء الدعوة. ماتت الزوجة ومات العم، ولم ينال الكفار من نبينا محمد عليه الصلاة والسلام إلا بعد موت عمه. العجيب أيها الكرام أن النبي صلى الله عليه وسلم إنه جاءه الملك، قيل إنه في بيته في بيت أم هاني، وقيل إنه في الحجر. أيما كان الأمر، سواء كان في الحجر أو كان في بيته، هو في مكة في المسجد الحرام. وجاءه الملك وأيقظ النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان في بيت أم هاني، وحمل إلى الحجر. وهنالك عليه الصلاة والسلام شق صدره من النحر إلى اللبة منبت الشعر، وأخرج قلبه عليه الصلاة والسلام. ولما أخرج قلبه عليه الصلاة والسلام، يعني شوف القلب المفتوح الآن يبغى له أجهزة وصعبة العملية بكل ما تعني الكلمة، لكن النبي صلى الله عليه وسلم ما عنده من هذه الأمور شيء. هو شق صدر عليه الصلاة والسلام، أخرج قلبه،
وغسل بماء زمزم لأنه جاء بطشت من ذهب، وحشي إيمان وحكمة. نسأل الله يملأ قلوبنا إيمان وحكمة. أعظم نعمة أن يكون إنسان حكيم ويكون معه الإيمان. على كل حال، بعد ما أرجع القلب خيط صدر عليه الصلاة والسلام وقرب له البراق. البراق دابة بيضاء دون البغل فوق الحمار، وهي سريعة جدا. يقول خطوة الدابة هذه الحافر عند منتهى بصره، وهي سريعة جدا. هذه الدابة يصعد عليها الأنبياء. ولما النبي صلى الله عليه وسلم أراد يصعد فوق الدابة هذه استصعبت الدابة هذه على النبي صلى الله عليه وسلم، فزجره جبريل عليه السلام وقال تفعل هذا؟ والله إنه ما صعد عليك أكرم عند الله من هذا الرجل. يقول فأرفض عرقا، يعني خرج منها العرق، خجل الدابة هذه، ويعني يوقف. وصعد النبي صلى الله عليه وسلم فوق هذه الدابة، ونقل من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. طيب ليش إنه ما صعد مباشرة إلى السماء؟ أولا، المسافة هذه بين المسجد الحرام والمسجد الأقصى هي معروفة عند الكفار، وهذه الرحلة فيها امتحان لهم في النهاية. في نهاية المطاف سيمتحن فيها أهل الإيمان، سواء كانوا أهل الإيمان الخلص أو ضعاف الإيمان أو الكفار أنفسهم. وهذه المسافة اللي يقطعها معروفة عندهم، لأنه لو صعد قال أنا صعدت من المكة إلى السماء ما يدرون المسافة هذه كم يقطعها ولا كيف راح وكيف. فسبحان الله أيها الكرام، ركب على هذه الدابة ونقلته. العلماء يقولون يقظة، الرحلة هذه يقظة وليست منام، بالروح والجسد. يعني في ناس يقولون انها منام، في ناس يقولون انها بالروح دون الجسد. لا، هذه الرحلة يقظة وليست مناما، وبالروح وبالجسد. حمل إلى المسجد الأقصى. فيه تنويه على المسجدين أهميتها، وإن الإسلام بيوصل المكان هذا المبارك، بينتقل من مكة إلى حتى يصل إلى المسجد الأقصى. وسبحان الله أيها الكرام، لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم المسجد الأقصى، الله سبحانه وتعالى وجد قد الأنبياء أمامه، صلى بالأنبياء كيف جمعوا، كيف أحياهم الله. قدرة الله سبحانه وتعالى، الله لا يعجز شيء. الرحلة هذه سيرى الإنسان ويسمع فيها من العجائب الشيء العجيب. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. الله سبحانه وتعالى سيريه آيات كثيرة، ويرى من سلطان الله ومن قدرة الله ومن الأشياء الغيبية. سيرى الجنة وبيرى النار وبيرى الملائكة، وبيصعد بالسماء سماء، وبيشوف أشياء كثيرة. الأشياء التي نسمع بها الغيبية سيزيد يقينه. طبعا أيها الكرام، سبحان الله، بقينا أنا نسيتها. ليش النبي صلى الله عليه وسلم أكرم بهذه الرحلة؟ لماذا؟ طبعا في الرحلة، طبعا النبي صلى الله عليه وسلم لما خرج للطائف ما استقبلوه، وخرج ورجع إلى مكة رفضوا يدخل، فأرسل زيد بن حارثة إلى المطعم بن عدي، ودخل مكة مرة ثانية في جوار المطعم بن عدي. وسبحان الله، إذا لم يستقبل أهل الطائف ولم يستقبل أهل مكة، سوف يستقبل في هذه الرحلة، يستقبله ملائكة السماء، وسوف يستقبلها الأنبياء. استقبلوه في بيت المقدس جميع الأنبياء، كما ورد في بعض الأحاديث إن استقبل الأنبياء كلهم وصلى بهم في المسجد الأقصى. وبعد ما صلى بهم قدم له 3 أقداح خمر ولبن وماء،
ورد إنه قال إنه كان يسمع إذا شربت الماء بتغرق أمتك، هو يسمع الكلام قبل ما يشرب، وإذا شربت الخمر تغوى أمتك، وإذا شربت اللبن هديت وهديت أمتك. فشرب قدح اللبن عليه الصلاة والسلام، وقرب له المعراج. طبعا الإسراء غير المعراج، السريان من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والنبي صلى الله عليه وسلم ما قال الله إنه سرى، سبحان الذي أسرى، الله سبحانه وتعالى هو الذي أسرى به. قدمت له الدابة هذه وجاء الملك وغسل، وكيف هي للرحلة هذه العجيبة والصعبة. فسبحان الله أيها الكرام، لما وصل بيت المقدس وانتهى السريان انتقل المرحلة الثانية المعراج. والمعراج قدم له ويقول لك إنه قال إني رأيت المعراج وهو من مخلوق عظيم وجميل جدا، قال هو الذي يرمق له الميت بعينه عندما تخرج روحه، تشوف الميت كذا تجد عينه كذا معلقة كذا، هو يشوف المعراج. عرج به عليه الصلاة والسلام من البيت المقدس إلى السماوات العلى، وعرج به بالروح والجسد يقظة. ولما وصل السماء الدنيا طرق الباب، قيل أن الباب هذا اسمه باب الحفظة، وهذه الأبواب السماء عليها حرس شديد وملائكة مسؤولين، حتى يقول ورد إن الباب عليه 12,000 ملك غير أميرهم. طرق الباب من؟ جبريل. من معك؟ قال محمد. أو قد بعث؟ قال فاستقبلوه واستبشروا به وهنوه بالنبوة ورحبوا به عليه الصلاة والسلام. وأول ما صعد السماء الدنيا لقي أبونا آدم عليه السلام، لقي آدم عليه السلام وقابله عليه الصلاة والسلام، فرحب به آدم، قال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. يقول كان هذا الرجل المبارك اللي هو آدم أبونا إذا نظر يمينه عن يمينه أسوده وعن يساره أسوده، إذا نظر يمينه ضحك وإذا نظر إلى شماله بكى. قال لماذا يفعل هذا؟ قال هذولا أنسم أبنائه، اللي على اليمين أهل الجنة واللي على اليسار هم أهل النار، أرواح الكفار وأرواح المؤمنين، اللي على اليمين أرواح المؤمنين واللي على اليسار أرواح الكفار. وقال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. ثم صعد به إلى السماء الثانية، استقبل فيها الملائكة برضه، طرق الباب، فتح الباب، ومن جبريل، من معك؟ محمد. استقبل استقبال بحفاوة، لأن في كل سماء يستقبل بحفاوة من الملائكة. ثم لقي أبناء الخالة يحيى بن زكريا وعيسى بن مريم، ورحبوا به وقالوا مرحبا بالأخ الصالح، ما قالوا الابن، الأخ الصالح والنبي الصالح. ثم صعد به إلى السماء الثالثة ولقي يوسف عليه السلام. ترى هؤلاء الأنبياء اللي يلقاهم في كل سماء في حكم ذكرها السهيلي في الروض الأنف، لكن احنا بنتجاوزها. طبعا يوسف عليه السلام لقي في السماء الثالثة وقال أهلا ومرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح، ورحب به، يعني النبي سيلقى عنته في النهاية سيقول نبينا محمد كما قال أقول لكم كما قال أخي يوسف لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. قالها نبينا محمد في آخر الرحلة. وهذه الأشياء اللي يلقاها هؤلاء الأنبياء اختيروا لحكمة، ترى كل نبي استقبله في السماء في حكمة. بعد ذلك انتقل إلى السماء الرابعة ولقي إدريس عليه السلام ورفعناه مكانا عليا، هذا النبي المبارك لقيه ورحب به. وفي السماء الخامسة لقي هارون عليه السلام.
ثم صعد به إلى السماء السادسة. قال ولقيت موسى يقول لك إنه رجل طويل جدا، أشبه الناس، يقول لك إنه يعني شبهه كأنه من رجال شنوءة معروفين بالطول والنحف، فيهم نحف، رجال شنوءة. شوف منطقة خثعم والمناطق هذه اللي حين فيها، هذه منطقة شنوءة، أزد شنوءة، كانت قبائل معروفة ومعروفين إنهم طوال جدا وفيهم النحف والكرم وفيه السمار، أسمر وطويل عليه السلام. وهذا الرجل المبارك قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. لما تجاوزه بكى موسى عليه السلام، فقالوا له ما يبكيك؟ قال غلام بعث من بعدي يدخل من أمته أكثر مما يدخل من أمتي. شفت كيف الأنبياء يشفقون على أممهم. الله أكبر، الله أكبر. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. هكذا الأنبياء فيهم شفقة ورحمة على أممهم، ليسوا مثلنا. الآن يا جماعة الواحد يعني ما يغضب ولا يحنق ولا على واحد، أخذوا حلالنا أخذوا أراضينا، من هذا الكلام المجاحنات والأشياء هذه. هؤلاء يعني شوفوا يا جماعة، الدنيا نقرأ في القرآن كل من عليها فان، الدنيا فانية والآخرة خالدين فيها. خلود في الجنة ولا خلود في النار؟ الآخرة باقية والدنيا فانية، ومتنافسين على هذه الدنيا. الله لا يجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا يجعل مصيبتنا في ديننا. تجاوز موسى عليه السلام وصعد للسماء السابعة، ولقي إبراهيم عليه السلام رجل طويل اللحية ولحيته بيضاء، وقال مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح. وقال وجدت متكي على البيت المعمور في السماء السابعة. البيت المعمور هذا مقابل الكعبة، يدخل يطوف بهذا البيت ملائكة، ويدخل كل يوم 70,000 ملك ما يرجعون، كثرة الملائكة. ووجد إبراهيم متكي على هذا البيت، وسبحان الله والكرام تجاوز إبراهيم وصل إلى السدرة، سدرة المنتهى. سدرة المنتهى قيل إن جذعها في السماء السادسة، يعني 500 سنة. شوف، وهي تصعد حتى تتجاوز السماء السابعة. والسدرة هذه وصفها النبي صلى الله عليه وسلم بأن ورقها مثل أذان الفيلة، والثمر قال إن كالقلال، كالقرب الكبيرة. أفضل أنواع السدر سدر هجر اللي في الإحساء، اللي قد راح الإحساء وعاش فيها وأكل من ثمارها. هذه البلدة المباركة الإحساء فيها إيش؟ أفضل أنواع السدر. أول شيء ثمرها كبير جدا وطيب الرائحة ولذيذ وكبير، حجمه كبير. أنا ألقيته بالأمس، فكان واحد من هناك من الإحساء، المهم أني كنت أقول إنها طعمها، قال والحجمها كبير، معروفة هي حجم النبق، قال كالقلال. هذه السدرة اللي يصعد من الأرض من الأخبار والقضاء والقدر، اللي يصعد للسماء يوقف عند السدرة هذه، سدرة المنتهى. واللي ينزل من الوحي من الرب يقف عند السدرة هذه وتأخذ الملائكة منه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن السدرة هذه إذا نزل عليها الوحي من السماء يتغشاها من الألوان، ويقول لك إنها ويتقى عليها اسمه فراش من الذهب، فراش كبير كثير يغشى السدرة هذه إذا نزل عليها الوحي، ويغشاها ألوان لا يستطيع بشر يصف هذا اللون. شوف النبي صلى الله عليه وسلم مع أنه أوتي جوامع الكلم، ما يقول لك إن ما أحد يستطيع يصف الشجرة هذه من الألوان والجمال والبهاء، لا إله إلا الله. جبريل عليه السلام تجاوز، نبينا محمد تجاوز السدرة هذه، وقال لجبريل تقدم، قال لا أستطيع، لو تقدمت احترقت.
فتقدم نبينا محمد حتى سمع صريف الأقلام وكلم ربه. قالوا: رأيت ربك؟ قال: نور أنا أراه. أنا ذكرت لكم في حديث الرؤيا، رؤية الله، إن ما اسمه إن حجابه النور، حجاب الله النور. قال: إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام وحجابه النور. لو كشف هذا الحجاب لأحرقت سبحات وجه كل شيء أدرك بصره، لأنه يرى جميع المخلوقات اللي ظاهرة واللي مختفية، وكانت في أي مكان أيا ما كان مكانها، فإن الله يراها. ومعنى ذلك إن إذا كشف الحجاب هذا إنه يحترق كل شيء. فالله سبحانه وتعالى جعل حجابه النور، وكلم نبينا محمد ربه عليه الصلاة والسلام. يقول: وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب، من وراء حجاب. فأوحى الله سبحانه وتعالى له الصلاة، وفرض عليه الصلاة 50 فريضة. والنبي صلى الله عليه وسلم أخذ هذا ورجع، وأثناء رجوعه لقي موسى عليه السلام وهو راجع في السماء السادسة. قال: ماذا أوحى الله إليك؟ قال: فرض علي 50 صلاة. فقال موسى: الصلاة ثقيلة، الصلاة ثقيلة، وأمتك ما تستطيع، قد عالجت قبلك بني إسرائيل، ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. فرجع نبينا محمد طلب من الله يخفف، نزلت من 50 إلى 40، ورجع مرة ثانية قال له موسى: ارجع ترى الصلاة ثقيلة، ما أمك ما تسجد. ورجع 30 40 30 20 إلى أن وصلت 10. قال له موسى: جزاه الله عنا خير الجزاء. اي والله كان حتى ناصح لهذه الأمة. فرجع نبينا محمد قال له 10، قال له: ارجع اطلب ربك يخفف. فرجع نبينا محمد وطلب من الله التخفيف، فخفف عنه 5، بقي كم؟ 5 صلوات. رجع قال له موسى: كم؟ قال 5. قال: ارجع ربك ترى أمتك ما تستطيع. شوفوا كم الأعداد اللي مضيعين الصلاة. والله يا جماعة إحنا اللي مصلين، خلي اللي ما يصلون، إحنا يلي نصلي صلاتنا فيها خلل كبير جدا. والله لاهية قلوبهم، القلوب والله الواحد يكبر والله إنه يقرأ الفاتحة ويقرأ السورة اللي بعدها وركعتين، ويجيب بعدها ركعتين، ويجيب بعدها ركعتين، والشيطان مستولي على قلبه. تحضر الأبدان وتغيب القلوب، وهي أكبر مصيبة. طبعا قال النبي صلى الله عليه وسلم لما قال 5 قال: ارجع إلى ربك. قال: إني استحييت من ربي، ما عاد أقدر. فنادى المنادي من السماء: قد أمضيت فريضتي وخففت على عبادي، هي 50 في الأجر و5 في العمل. هي 5 في العمل و50 في الأجر. اللي يصلي 5 الصلوات هذه يحافظ عليها له أجر 50 صلاة. تخيل 50 صلاة، راجع تشوف الله أكبر من حافظ عليها. وكل ما تكتمل هذه الصلاة تروا هذه الصلاة ليكرمنا الله بها، لأنها أعظم نعمة في الحياة وأعظم لذة. حتى قال نبينا محمد: وجعل قرة عيني في الصلاة. جميع الأقوال والعبادات موجودة فيها كلها. تبغى تسبيح في الصلاة، تبغى التوحيد، أشهد أن محمد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في التحيات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فرض عليك تقولها، وتصلي على الرسول، والدعاء، والقرآن، والفاتحة، وفي الركوع تسبح، وفي ترفع وتحمد الله. جميع الأقوال والأعمال كلها في هذه الصلاة. وأعظم أركان الصلاة السجود، أعظم شيء أنك تسجد لله. الله أكبر إذا كبر الإنسان وقال وهو راكع: سبحان ربي العظيم من كل قلبه، بس مرة واحدة، هنيئا لمن قالها بقلب حاضر: سبحان ربي العظيم،
سبحان ربي الأعلى بقلب حاضر، رب اغفر لي. شوف هذا الدعاء اللي بين السجدتين، الله أكبر اللي يحضر قلبه فيه، رب اغفر لي رب اغفر لي، وارحمني وارحمني، وعافني واعف عني، واهدني وارزقني واجبرني. لو إن قلبك حاضر شوف كم يحصل لك من الخير، كم يحصل لك. تدعو بهذه الدعوات تجمع لك خير الدنيا والآخرة. والله إن في شبان يخرجون مع باب المسجد، وأنا سمعت بعضهم والله مع باب يقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. غير لما تقولها كذا. لا تعود لسانك كلمة أكثر من لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله إذا خرجت من القلب هنيئا لمن فتح الله عليه في التهليل، في التسبيح، في قراءة القرآن. الإمام السيوطي عليه رحمة الله له كتاب جميل جدا، أنا أذكر آخر العنوان الكتاب الأذكار التي أكثرها أجرا، وذكر منها لا حول ولا قوة إلا بالله. إذا قلتها يقول لك إنها تدفع عنك 70 باب حوب. هذه لا حول ولا قوة إلا بالله، أدناها الفقر والهم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف، اللهم إني أستعينك، اللهم إني أستعينك يا حي يا قيوم، فإنه لا حول لي ولا قوة لي إلا بك. في أي أمر تقبل عليه، اللهم إني أستعينك يا حي يا قيوم، فإنه لا حول لي ولا قوة لي إلا بك. هذه تكون فيها أقوى من الحديد بالكلمة ذي. الاستعانة مع الحوقلة، مع التبري من الحول، تبري من الحول والقوة، تستعين بالله. إياك نعبد وإيش وإياك نستعين. هذه الصلاة يا جماعة إذا فتح علينا فيها هنيئا لمن وفق فيها. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم دخل الجنة، قال لقيت جارية فقلت لمن أنت؟ قالت لزيد بن حارثة. قال رأيت جارية وصفها النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت جميلة، وإن سألها قال لمن أنت؟ قالت لزيد بن حارثة. هذه بشارة له، باقي في مكة ما قد أسلم إلا 10 سنوات رصيدة في الإسلام، وهو سبحان الله رأى الجارية هذه قال هذه لزيد بن حارثة. ورأى الجنة ورأى النار ورأى الملائكة ورأى ناس في ذاك ترضخ رؤوسهم بالحجارة، ورأى أكلة الأيتام مال الأيتام، ورأى أشياء كثيرة في الرحلة لعلمكم عجيبة عجيبة. وكيف الله سبحانه وتعالى بارك له في هذه الليلة، وقابل الأشياء هذه وصعد من سماء إلى سماء، والمراجعة والأخذ والعطاء وفي المسجد الأقصى. وقال إني مررت على قافلة لقريش هي راجعة من الشام وشافها في الطريق، ورأى أشياء كثيرة. سبحان الخالق. هذه تدل على عظمة الله وقدرة الله. الله قادر يعني يبارك لك في الوقت اليسير ويجعلك تنجز أشياء يعجز عنها الإنسان أن يجيبها في سنين. الله قادر. فأرى يقول لنا ولقد رأى من آيات ربه الكبرى. من عجائب الرحلة هذه، من عجائبها ومن فضائلها، إن الرسول صلى الله عليه وسلم رأى الأشياء الغيبية لنؤمن بها. رأى الجنة ورأى الملائكة ورأى النار ورأى أشياء من سماء إلى سماء، ورأى السدرة، ورأى جبريل عليه السلام على خلقته التي خلقها الله عليها. شيء عجيب. ترى الرحلة هذه طويلة جدا. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم رجع إلى مكة، انتهت الرحلة وبنختصرها الآن. بنقول الآن وصل إلى مكة مرة ثانية، وبات في فراشه، وخرج في الفجر يصلي عند الكعبة. أول من لقيه الرجل الخبيث هذا أبو جهل. أول ما شافه نظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم كان مهموم وعرف إن عنده مشكلة. نظر إليه، هو صاحب فراسة ترى، خبيث ورجل ذكي. نظر إليه قال يا محمد عندك شيء؟ طبعا هذا بعد 10 سنة. عندك شيء؟ لأنه شافه كذا وضعه جلوسه وكذا هيئته تدل أن عنده مشكلة. هو عرف من جلسته إن عنده مشكلة. قال عندك يا محمد شيء؟ عليه الصلاة والسلام قال نعم، أسري البارحة بي
من المسجد الأقصى، من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ومن المسجد الأقصى إلى السماوات العلى. وقال جلس ورجعت ذا الليل في نفس الليلة؟ قال نعم. يعني وفي نفس الليلة رجعت. قال يا ابن الحلال احنا نقطعها في شهر ونرجع في الشهر الثاني، وانت قطعها في ليلة، رايح مده ورده، والناس يقطعونها في شهر وانت تقطعها في ليلة مده ورده. طبعا سبحان الله يا اخوان. قال طيب انا اذا جمعت الناس بتحدثهم مثل ما حدثتني؟ يبغى يستوثق منه يعني أن الخبر هذا فرح به، إنه فيه مجال للطعن فيه. فقال إذا جمعت الناس بتحدثهم زي ما حدثتني؟ قال نعم. يا كعب بن لؤي، طبعا أندية قريش طبعا ترى ما في حد يرقد بعد الفجر، ما في ترقد من الناس كلهم، ما في لا تلفزيونات ولا فيه طول الليل فين نتعشى فين نسمر كذا، الناس يرقدون من بعد المغرب، الفجر يجيركم صحصحين. صاحبهم يا كعب بن لؤي قال يا محمد حدث قومك بما حدثتني. قال أسري بي البارحة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى السماوات العلى ورجعت. اللي قال بيده على راسه واللي ضرب بيده. والله هذه اللي أنا مهم يقولون جاب الغائبة، أي يقولون جاب الغائبة، أيوة، ما زي ما يقول جاء من الشام ما يغطي اليمن، يقولونها كذا يعني إذا جاب شيء كبير كذا وفيه تهويل. قال جاء من الشام ما غطى اليمن. الشاهد من هذا يا إخوان، انقسم الناس إلى 3 أقسام. ناس ارتدوا كانوا ضعاف إيمان، لا والله هذه فارتدوا، هذا امتحان. وناس من أهل الإيمان زاد يقينهم، قالوا لأبو بكر الصديق إن صاحبك يقول إنه أسري به. قاله؟ قالوا نعم. قال إن قاله فقد صدق. وجاء النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله، يعني سأل عن هل فعلا؟ قال نعم. طبعا النبي صلى الله عليه وسلم حدث الناس حتى قالت أم هاني إنه جاءني ناس تعرفون اللي أي خبر فيه طعن وكذا تجدهم يلتفون حوله. قالوا الحقوا صاحبكم. طبعا هي قريبة بنت عمه أم هاني. قال الحقوا صاحبكم، هو الآن يحدث الناس إنه سافر من مكة إلى المسجد الأقصى. شفت المسافة الآن، لأن الناس يعرفونها، ترى يعرفون المسافة من المسجد الحرام إلى الأقصى ما تقطع من أقل من شهر وترجع في شهر. وهذا يقول راح في ليلة عليه الصلاة والسلام، يقول ذهب في ليلة ورجع في ليلة عليه الصلاة والسلام، وصدق وهو بار. النبي صلى الله عليه وسلم طبعا الكفار اشتد كفرهم وقال لهم علامات. أصلا قال فيه جمل قافلة جاية في مكان كذا يقودها جمل أورق أسود يعني، وإذا استمر بيوصل فيه كذا. وكل اللي قال من العلامات اللي شافها في الطريق كلها ظهرت وتيقنوا أنها صحيحة، ومع ذلك يطعنون فيها. هذه الرحلة العجيبة يا جماعة أهم شيء فيها الصلاة، أهم شيء فيها الصلاة. الصلاة فرضت فوق لأهميتها، والصلاة هذه من حافظ عليها كانت له نور وبرهان ونجاة. وكل ما يفتح الله عليك في صلاتك، لعلمك إذا فتح الله عليك في الصلاة وإنت تصلي بقلب حاضر فأبشر بالنور في الدنيا وأبشر بالنور في الآخرة. الصلاة حافظوا عليها وادعوا الله ليل ونهار، إن الله يعينك على إقامتها ظاهرا وباطنا. نقف عند هذا القدر. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم الذي يرى مكاننا ويسمع كلامنا ولا يخفى عليه شيء من أمرنا. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا بر يا رحيم، نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه والرحيم الذي لا أرحم منه، يا أكرم من سئل، يا أرأف من ملك، يا أجود من أعطى، يا أحق من ذكر، يا أحق من عبد، يا أحق من شكر، يا حي يا قيوم. نسألك لنا ولأزواجنا
ولذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم اجعل قرة أعيننا في الصلاة، اللهم اجعل قرة أعيننا وراحة قلوبنا في الصلاة. اللهم أعنا على إقامتها ظاهرا وباطنا. اللهم اعصمنا من السهو والوساوس في الصلاة. اللهم إنا نستعينك أن تقبل بقلوبنا إليك. اللهم لا تعلق قلوبنا بأحد سواك. أصلح نياتنا، أصلح ذرياتنا يا حي يا قيوم. بارك لنا في بقية شهر رجب، وبارك لنا في شهر شعبان، وبلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم بلغنا إياها بعفوك ومعافاتك، ونحن في خير وعافية وصلاح واستقامة وأمن وأمان، وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم اكتب لنا فيها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية وستر وإحسان. اصرف عنا وعنهم وعن جميع المسلمين كل بلاء وشر وكل فتنة. اللهم اصرف عنا من البلاء ومن الهموم والغموم والأحزان ومن الشرور فوق ما نخاف ونحذر. هب لنا ولكل مسلم حيا أو ميتا، هب لنا ولهم رحمة وحماية وكفاية تكفينا بها شر أنفسنا وتكفينا بها شر كل شيء. اللهم اكفنا شر من في شر. اللهم هب لنا ولإخواننا المستضعفين في كل مكان رحمة وحماية وكفاية من عندك يا رب العالمين. اكفنا وإياهم شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اجعل هذه الأشهر فاتحة خير علينا وعلى جميع المسلمين في كل مكان. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.